السلام عليكم. اليوم عندنا مفاجأة، يعني بعد 18 يوم قد حساب، يعني 18 يوم 19 يوم راني لقيت ريق البيض هنا. يعني الحمامة اللي كنا ننتظروها تفلس راهي فلست، يعني هذه حاجة مليحة، والو حاجة مليحة. سنشوف. والو حاجة مليحة، حاجة مليحة. إن شاء الله ما نحاولوا نعطوهم كاش حويجات هكاك. على باليش اني درك جيت نلوح لهم الشعير والقاطو هذاك اللي دشدشتو ليهم، اني لقيتهم مفلسين. هي معليش دوك نحاولوا نعطوهم العيش وكاش حويجات هكا خفاف. والو حاجة مليحة. نشوفوا الفليس، هي مليح. نوليو نرجعوا من بعد إن شاء الله.